إن المعتقدات الهندوسية لديها إيمان راسخ بالحياة الفطرية بكل فصائلها، وكثيرا ما تقدم الحبوب والأطعمة للطيور بأنواعها على قبب المعابد ومداخلها بشكل يومي ومنتظم. كما تعتبر الطواويس من رواد عتبات المعابد، حيث يوفر لها الغذاء والأمن حول المعابد والقرى المجاورة لها. يعتبر الطاووس الهندي من أكثر الطيور التي يمكن مشاهدتها في الهند. يعيش في الغابات وفي جوار القرى والأراضي الزراعية، ويبقى حذرا في مناطق الغابات ووديعا هادئا في المناطق السكنية. يعيش على البذور والحبوب مع الحشرات والسحال والديدان. يتميز الذكر بالعنق والصدر الأزرق، فضلا عن ذيله الطويل الذي يستعرض به في مغازلته الإناث. تهاجر الآلاف من طيور الكرك الرمادي إلى الهند في أوائل الشتاء في ديسمبر تقريبا، قادمة من منغوليا وجمهوريات الاتحاد السوفيتي السابق بعد تساقط الثلوج وانخفاض درجات الحرارة، فتهاجر إلى شبه القارة الهندية كمناطق معتدلة في فصل الشتاء. فتشكل هذه الهجرة لهذه الطيور ملجأ آمنا من الصقيع، حيث تجد في راجستان شتاء دافئا نسبيا عند مقارنته بفصل قارس متجمد في المناطق الباردة. تعتبر هجرة الطيور بأنواعها لغزا حير الكثير من العلماء بعد سنوات من البحث والمتابعة. فهناك خطوط دقيقة لهجرة الطيور تسلكها بشكل منتظم، تقطع فيها آلاف الأميال في رحلات دورية وفصلية ذهابا وإيابا، في مواعيد وخطوط دقيقة عجز العلماء أن يجدوا تفسيرا علميا واضحا لهذه الظاهرة، فأطلقوا عليها لغز الهجرة الذي لا يزال مبهما في الكثير من الدراسات والأبحاث للطيور بأنواعها. فهجرة الكرك الرمادي تتم بشكل دوري منتظم، حيث تهاجر إلى راجستان وفق خط دقيق وتسلك أماكن محددة في خط هجرتها. فتعتبر قرية كيشان دون قرى راجستان محطا للآلاف من طيور الكركي، حيث تبدأ هذه الطيور تتوافد على هذه القرية في أوائل شهر ديسمبر من كل عام بخط دقيق وبمواعيد منتظمة. وأن السؤال المحير: لماذا لا تحط هذه الطيور إلا في هذه القرية الصغيرة دون الآلاف من قرى راجستان المجاورة، على الرغم من تشابه الظروف المناخية والجغرافية والاجتماعية بين هذه القرى؟ فهذه الطيور لا تتعرض إلى أي نوع من الصيد أو الأسر، ولقد ضرب سكان هذه القرية مثلا حقيقيا لاحترام الحياة الفطرية والمحافظة عليها من خلال التعايش السلمي وسط هذه الأسراب الكثيرة من الكرك. يبلغ طول الكرك الرمادي 75 سنتيمترا للذكر والأنثى، ويغلب الريش الرمادي على هذه الطيور مع رأس وعنق أسود. تعيش هذه الطيور في الغالب على شكل مستعمرات كبيرة أثناء الهجرة، وتبقى حول البرك والمستنقعات مع المسطحات المائية الأخرى. الهند بكامل أراضيها تعتبر محمية طبيعية للكثير من الحيوانات والطيور، حيث يولي السكان احتراما شديدا لكائنات الحياة الفطرية. وتضع الحكومة الهندية أيضا تشريعات بيئية صارمة تقطع كل أساليب الصيد أو الأسر لكافة أنواع الحياة الفطرية.
فالمعتقدات والمفاهيم تبقى أكبر أثر في نفوس الكثير من البشر من أي قوانين وتشريعات تدعو للمحافظة على البيئة والحياة الفطرية.